يا البعطوان الوالد من يريد يشيل اليوم يوصبنا على طباعه، ابو صادق ما وصى هذا موصى من قاعة، هذا ابن القيادة يطق وينوم ذراعه. حيهم حي هاو الوالد نفس الوالد. ابو صادق يا هالقايل مات الوالد نفس الوالد، يا هالقايل مات الوالد نفس الوالد، يا هالقايل مات الوالد. من يا ابنه يا مسهر انت واخوتك ويانا متنقبين. نعم منك. احنا وياك واحد يا ابو عباس يا ابو صادق يا رحيم يا محمد، احنا وياك واحد ما نصير. ها والظل بالدار يعوض. ها والظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان. الابو بالبيت راح وحضر مشتمه، الابو خيمة على ولده وحضره ملتمه، الابو يتعب ويسهر من نجل ترتاح ويشعل نار قلبه وبيه تتحمل، الابو ينهضم من يشوف عياله وولده ويمه، الابو فراقه صعب مو سهل منه يروح، والعنده ابو بالبيت الله يحفظه ويحفظه. ثارتنا كبيرة وما نعوض الشام، يا حج شيال عليك قلوب حزنت والدمع حمام. صارتنا كبيرة وما نعوض الشان، ابو صباح عليك قلوب حزنت والدمع حمال. آل كبيرة تقول فجتنا كبيرة، يا حج خليل فجتنا كبيرة وما تكلها جبال. يا صباح عمت عين المنايل مرت عليكم، يا مسهر عمت عين المنايل المرت عليكم. صباح خذ السباح قلبك وثرت بيكم. آل كبيرة زود ومرجل عنوان ماضي، اقعد للملعب ها ربعنا ها، اقعد للملعب واهلك عرضوا، اقعد للملعب واهلك عرضوا، اقعد للملعب واهلك عرضوا، اقعد للملعب واهلك عرضوا، اقعد للملعب واهلك عرضوا. ابو عبيس عزيز ابو ابن الاجواد من يشيل صعبة ومثل صاحب موقف ويانا، صباح خالنا العزيز الطيب حج خليل رحيم، هذا الانسان الطيب محمد وعمام، حج جمعه وحج خليل وعمام، هذول عمامنا والله هم. ابو صباح عزيز وما به كل خله، يا صباح يا مزهر ومو بس بيتك الخسران، خسران السلف كله راح يستر الديوان. ابو صباح عزيز وما به كل خله، يا مزهر ومو بس بيتك الخسران، خسران السلف كله راح يستر الديوان. يا حج خليل يا حج جمعة راح يستر الديوان، راح يستر الخلة. جيناك بحزن جينا نعازيكم يا ابو عبيس ونشرك بالحزن نبكي بواجيكم. ابو صباح عمي عيوننا لو ما بكت ليكم. الك موقف علي وجيت ارد الدين، يا ابو عباس يا مسر الك موقف علي وجيت ارد الدين، الك موقف علي وجيت ارد الدين، واحنا وياك واحد ما نصير اثنين. الك موقف علي وجيت، انا من توفى والدي مسهر شال والدي وخذاه وسوى شهادة الوفاة وحاضر وياي بكله. الك موقف علي وجيت ارد الدين، وبيوم الشهاد والله الوالد انت وياي متنقبين، وبيوم الشهاد الوالد من يمنا يا مسهر انت واخوتك ويانا متنقبين. نعم منك. احنا وياك واحد يا ابو عباس يا ابو صادق يا رحيم يا محمد، احنا وياك واحد. ها والظل بالدار يعوض. ها والظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان الظل بالدار يعوض، سنة الوالد بالديوان. يا ابو صباح اقعد، مو وقتها تنام. بسهر باسم قبيلة بني تميم وباسم عمامي اقدم لك التعزية واقدم التعزية لاخوتك كلهم والد بيني. ابو صباح اقعد، مو وقتها تنام، ريت النوم وجل غيرك. حج شيال اقعد، مو وقتها تنام، ريت النوم وجل غيرك. يا لعمرك قضب طيبات ما حد ذكر تقصيرك. اقعد عزب الخطار، حج خليل يقول وحج جمعة، اقعد عزب الخطار اجوا كلهم تسايرك. شيال الرداء، ها شيال الرداء بيوم التذكر، شيال الرداء بيوم التذكر، شيال الرداء بيوم التذكر، شيال الرداء. يا ضيف اليوم من مضيعينه. يستاهل يستاهل. ابو عبيس بيرغ طايفه، يا رحيم يا محمد يا مزهر، بيرغ طايفه اليوم من مضيعينه، او سابع جربل يسمع بواجينه. ابو صباح نحكي وياك يا حج خليل، يا حج جمعه يا جزيري، يا ابو حيدر نحكي وياك بس ما تحاكينا. يا راعي الجود بالتاريخ اسمك صار يا علي، او يا ثوب العزل بس توطلع عليك قدار. تظل انت علمها ما وقت ادرها، واليوم نقل المزعوج ها، واليوم نقل المزعوج، جينا نعز الدار اليوم نقل المزعوج، جينا نعز الدار اليوم نقل. ابوك الشال من الدار يا ابو صادق، ابوك الشال من الدار والله ما يرد للدار. ابوك الشال من الدار ابو عباس يا مزهر، يا ابو عباس ابوك الشال من الدار يا رحيم والله ما يرد للدار. يا محمد ويظل ينحب مضيفه وينحب الخطار، يا لزيارج يظل ينحب مضيفه او ينحب الخطار. اشمال الموت بالزينين يتخير تراه. بيرغنا حزن والكون كله وياه، باسم ابو كاظم باسم الكون رجع امامي. بيرغنا حزن ابو كاظم يقول بيرغنا حزن والكون كله وياه، حج شيال راح اللي يفزع عنا ساعة النخاء. يا حج خليل يا حج جمعة يا ابو كاظم، آلت بينا تقول راح اللي يفزع عنا ساعة النخاء. يا مزهر ابوك ابوك ابو ملقى الحلو، ابو ملقى الحلو شو ضيعت ملقاه. لو شال من الدار تلقى اولاده مكسورين. يا رحيم يا ابو عباس يا مسهر، الابو لو شال من الدار يا ابو صادق يا محمد تلقى اولاده مكسورين. يا حج شيالي وحاير بلي عوضك قل له جيبه منين، حاير بلي عوضك قل له جيبه منين. رحيم يقول بويا متنقبين كنا عليك متنقبين. وحمامه يا واجب الخوه، اجا ابو كاظم وعمامه يا بيت موزان، يا أد واجب الخوه، يا حج خليل يا حج جمعه، وما نطيح غير البيت لو ندري الحج بقوه. هذا مدرسه تعليم دوم شاربه. اقول اذا بالسوق عنبر ما نريد الماش، يا البعطوان اذا بالسوق عنبر ما نريد الماش، واذا زنجر فشك هيتعب الرشاش. يتنشد عليهم اقول له ذول اغماق يقول ذول قياش. نعم. اقول له هذول اغماق يقول ذول قياش. الوالد من يريد يشيل يوصبنا على طباعه. يا ابو عباس. يا البعطوان الوالد من يريد يشيل اليوم يوصبنا على طباعه، ابو صادق ما وصى هذا موصى من قاعه، هذا ابن القياده يطق وينوم سدراعه. ذولا اهل المراجل يطق وينوم سدراعه. او الوالد نفس الوالد. دق رجلك حيهم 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 حيهم. هاو الوالد نفس الوالد. ابو صادق يا هالقايل مات الوالد نفس الوالد. يا.